فضيحة الفار قبل مباراة القمة وتصريح غريب وعجيب لشادي عيسى. فضيحة الفار قبل مباراة القمة، واللي طبعا طلع خالد الأطرابي ووضح الأمور، اللي قال لك إن الاتحاد الكرة المصري تواصل مع الشركة الأسبانية المسؤولة عن الفار عندنا في الدوري، وطلب منهم تحديث الفار، والشركة طبعا ما رفضتش، بالعكس ده وافق، قالت لهم أوكي، ولكن ارسل لنا 58 مليون جنيه أو ادفع 58 مليون جنيه. ولكن اتحاد الكرة عندنا ارسل لهم 8 مليون فقط. الشركه رفضت وطلبت ال 58 مليون جنيه. الاتحاد الكرة برضه رجع ارسل لهم خطاب انه هيدفع 30 مليون جنيه ويعمل اسقاط على ال 28 مليون الباقيه. الشركه رفضت واعلنت بايقاف الفار من يوم 19/2/2025، وبكده مباراه الاهلي القادمه، مباراه القمه عامه يعني، مهدده انها تتلعب بدون فار الا اذا جد جديد. خالد الاطرابي اللي طلع وضح الامور دي كلها وبلغ الخبر ده. النهارده سمعنا ان اتحاد الكره بيقول لك في مشكله بالفار، ان هو اصلا بيروج للموضوع. تعال بقى في تصريح شادي عيسى، واللي طلع وقال لك ان الشركه المسؤوله عن الاستاد، او اللي هي بتخلص في موضوع الاستاد بتاع النادي الاهلي، واللي تم الكلام المتفق عليه انه هيتم تسليمه في اقل من 4 سنين او في 200 اسبوع زي ما ذكروا كلنا شفنا، ان الشركه دي بتبيع الهوا في ازايز للكابتن محمود الخطيب، وانها مش هتقدر تخلص الاستاد.